السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم فيديو بعد ما تم الحظر الارقام الجزائرية مجددا من طرف بنك وايز. شفنا في الاونة الاخيرة بلي حظروا الارقام الجزائرية، لهذا من الافضل تفعيل طريقه المصادقة الثنائية في حال تخرج لك الحساب ولا ما تقدرش تدخل كاع الحساب تاعك. غادي نبداو نوريكم الطريقة تاع المصادقة الثنائية لتطبيق وايز. غادي الاولى نروحوا لل profil ديالنا هنايا هكذا، ومن بعد نهودو هنايا confidentialité et sécurité، هذه هي الزوجة. ومن بعد هنايا نروحو connexion en deux étapes، زعما كيما نقولو كيفاش تدخل ب deux étapes. ندخلو ليها هنايا. هنايا رانا دايرين par SMS اللي مسجلين بالتليفون، وكاين l'application وايز بالبصمه ولا ال mot de passe تاعك عادي. حنا نروحو هايا l'application d'authentification، هنايا نكليكو عليها كيما هكا، وهنا نديرو commencer l'association كيما هكا. ومن بعد هنايا انا ندير approuver، راني حاله في deuxième téléphone، نفتح كيما هكا. هنايا كيما هكا نسحقو هذا ال copier هذا ولا scanner le code QR هذا تاعنا. حنايا نروحو للتطبيق جوجل بلاي باش ننزلو Google Authenticator. هاي تكتبو جوجل، هاي Google Authenticator، هاي Google Authenticator، وطلعوا هذا التطبيق نتوما. انا راني مطلعو déjà، هذا Google Authenticator. نروحو للتطبيق تاعنا، ها هو Google Authenticator. ومن بعد هنايا نديرو ajouter un code، نديرو كود جديد، نديرو soit تخيرو بال scan soit utiliser la clé configuration. هنا نديرو هنا saisir configuration، ندخلو هنايا، نروحو للتطبيق تاعنا تاع وايز، نروحو للتطبيق تاعنا وايز، نكوبو هذا الكود اللي عطاه لنا، نروحو Google Authenticator، نديرو ال nom de compte نسميها هنايا نديرها هكا مختصر authentificateur وايز هكا باش نعقل عليه، لانه يكون عندك عدة حسابات ما تعقلش عليه. وهنا نحطو ال clé تاعنا اللي كوبيناه الساعة من l'application تاع وايز، ونديرو ajouter هنايا. C'est bon، ها هو هنايا الكود تاعنا. نروحو l'application تاع وايز هنايا نديرو continuer. بعد ما نديرو continuer demander منا كود تاع 6 chiffres، 6 chiffres هذاك نجيبوه من Google Authenticator. نروحو ل Google Authenticator تاعنا، نكوبو الكود تاعنا تاع 6 chiffres، عاود نديو هنايا ونحطوه هنايا كيما هكا، نديرو coller coller، من بعد confirmer le code، بعد هكا نديرو terminer هكا. C'est bon، تفعلت لنا الميزة تاع المصادقة الثنائية تاعنا. هيا لهنايا نقولو دايما كل دقيقة يتبدل الكود تاعها هنايا. Bon، الطريقة اللي فعلناها دركا تاع Google Authenticator، نروحو هنايا confidentialité sécurité، من بعد نروحو سكون وراه connexion en deux étapes. هاهي تلقاوها هنا ماكتيفيا application d'authentification sécurisée sécurité. هذه الخاصية تسمح لنا باش ندخلوا l'application تاعنا تاع وايز من طرف التطبيق تاع Google Authentificator. هذه اسمها مصادقه ثنائية. هذه وين نديروها في حال تخرج لك الحساب direct يولي، parce que صرات في الاونة الاخيرة انه حظروا الارقام الجزائرية وال SMS ما توصلكش في ال numéro téléphone، لازم تكون مفعل هذه باش ما يخرج لك كاع l'application. غير يخرج لك التطبيق تاع وايز ال compte تاعك، c'est bon، ما تقدرش كاع تدخل من بعدها حتى تعاود confirmer بهذا الكود. ايوا ونلتقي في فيديو اخر، وما تنساوش تدعمونا partage و like باش تستفاد كاع الناس. والسلام عليكم.